انت تدري من وياهم هالسنة؟ من يعني من؟ انا بعرف من يلعب. لا بجلخهم لك بداوود بيتاي سالفة طرشي. يا مرحبا بالنشامة.